سورة الناس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الناس مكية مكية. مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب أعوذ. الناس. أعوذ. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. خناس. خناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس.